اليوم رايح تايلاند، اريد اشوف لعبه العراق وتايلاند، وهم اروح اتمشى شوي بالشارع الاحمر مال تايلاند، وبعدين ارجع للعراق. يلا خل اوصل واصور لكم. شباب وصلنا تايلاند، بس منتخب العراق راح يلعب بعد نص ساعة، لازم نفعل وضعية طوير الذهب وادوس لها مليار واعبر حتى سنجار. شباب اللاصت وحق ابو مشاعل، بعد 15 دقيقة وتبدي المباراة، وما عندي كروه اصعد سيارة، لازم افعل وضعية رونالدو 2008. يلا اوصل للملعب. وين رايح؟ خشمك طاك بيه بوري مال مجاري. رايح يم عمتك ابن العمص، ما تشوف بيدي تذكره مال مباراة هي، بس هاي وبالكوه بكتها من ملعب الشعب. شباب بدت اللعبة، بس اني ما اتابع، بس اول 20 دقيقة وبعدها اروح اخطط للمهمه السرية العفطيه لسرقة كاس ملك تايلاند ابن الهتليه. هاي ليش حمستنا تيس جهرتك جنها دعاميه مال فوص عيونك وحده طابة بالثانية. شنو صاير حشاش براسي ملامحك جنها الباسي، ترى اطخ براسي وادفنك جوا الكراسي. شباب على هذا لعبهم فوق السطح ما نصعد، مو نوب كاس العالم. وقبل شوي واحد يكلي راح نشيل كاس العالم، كلت له ابو حلق كل شيء نشيل بس كاس العالم ما نشيله. شباب هسه رايح ادور على مكان الكاس حتى احطه بعلاكه واطفر لهناك واصير زنكيل مثل شرشبيل، وجيبي ثقيل واشرب زنجبيل واحفظ الانجيل وادق زنجيل. شباب هسه كاس البطولة صار عندي، وراح اخلي ابو البطولة يكفر بالهندي وينكلب علي ميسي ويتنح ويفسي ويتابع جسكي عاشق الابسلوت والويسكي. وين رايح جنك كصاب مال هوايش؟ يا هوايش وخر مني لا اصيح عليك ابراهيم بايش اللي على الويسكي عايش، واخلي يسوي لك اشياء سرية تخليك تصيح ماذا فعلت يا ابن الهتليه. شباب جبناها واجت ويانا والكاس صار جوانا، وراح ابيعه بمليون واشتري تلفزيون واكفرهم بلخت الصهيون وتحول عليهم فرعون وانطيهم جبن وصمون. يلا شباب رايح هسه ابيعه ومن هناك اروح للشارع الاحمر، نريد نعيش ونتونس. يلا لا تنسون تابعوني، ادري بيكم حتى like ما مخلين هسه. واذا تريد تطبيق الذكاء الاصطناعي حتى تصمم بيه فيديوهات، شوف ال bio مال حسابي حتى تعرف التفاصيل ومعلومات الاشتراك كاملة من خلاله.